يوم 8 أغسطس سنة 1963 وبالتحديد الساعة 3 الفجر اتحرك قطر بريد من اسكتلندا للندن عشان بعدها تحصل أكبر جريمة سرقة في التاريخ من غير استخدام طلقة واحدة، واتشهرت باسم جريمة القطار الكبرى. القطر كان بينقل تقريبا أكتر من 2.5 مليون جنيه استرليني، كان بيجمعهم من كل البنوك اللي كانت على طول الطريق من المحطة الأولى للأخيرة. مكانها في القطر كان في العربية الأولى بعد الجرار، وكان موجود 5 موظفين من البريد بيشرفوا على عملية النقل دي. ومع بداية تحرك القطر كان في عصابة مجهزة خطة عشان يسرقوا بيها. سواق القطر والمساعد شافوا الإشارة الحمراء، ونزل مساعد السواق يكلم عامل الإشارة في التليفون عشان يشوف المشكلة، واكتشف إن أسلاك كابينة التليفون مقطوعة، وهنا بدأ يشك إن في حاجة غلط. وبعدها ظهر أول فرد من أفراد العصابة، وبدأ أفراد العصابة يظهروا واحد ورا التاني عشان يبدأوا عملية السرقة. منهم 2 كانت مهمتهم يفصلوا جرار القطر والعربية اللي فيها الفلوس، وحسب الخطة واحد من أفراد العصابة اتدرب لفترة طويلة على التحكم في القطر، وكان المفروض هيتحرك بالجرار والعربية اللي فيها الفلوس لحد نقطة في مكان معين، لكن اكتشف إن الجرار ده مختلف ومعرفش يسوقه، فاضطروا إنهم يجبروا السواق الأساسي إنه يتحرك بيهم تحت التهديد، ووعدوه إنهم هيبعتوا جزء من الفلوس على عنوانه بعد العملية. وبالرغم من رفضه للمكافأة لكن برضه ساق القطر تحت التهديد لحد جسر اسمه بريدجو. وصل القطر للمكان المتفق عليه، وكان مستنيهم هناك العقل المدبر للعملية بعربيتين عشان ينقلوا فيهم الفلوس، وقدروا ينقلوا الفلوس من القطر للعربيات في ربع ساعة تقريبا. وتحت التهديد طلبوا من موظفين البريد انهم يفضلوا نايمين على الارض لمدة نص ساعة على ما يهربوا من المكان، ودي كانت الغلطة اللي ساعدت الشرطة انهم يتوقعوا المكان اللي هيستخبوا فيه، وانه على بعد نص ساعة من مكان السرقة. وفي مزرعة اسمها ليذر سليد العصابة كانت مأجرة بيت عشان يباتوا فيه، ومعاهم الفلوس لحد ما الدنيا تهدى. وبعد ما نظفوا المكان وقسموا الفلوس عليهم اتحركوا وحرقوا كل اللبس اللي استخدموه. لكن كالعادة اي مجرم لازم يسيب وراه غلطة، ونسيوا بصماتهم على لعبة مونوبولي كانوا بيلعبوها بفلوس حقيقية، وبصمات تانية في اماكن مختلفة جوه البيت. وبعد ايام من التحقيق كانت اسامي افراد العصابة كلها مع الضباط اللي بيحققوا في الجريمة، واتقبض عليهم بعد مطاردات كتير. وكان الحكم اشد من اي جريمة تانية لانها ما كانتش مجرد عملية سرقة، دي كانت اعتداء على الحكومة البريطانية نفسها. تخيل 120 كيس فيهم اكتر من 2.5 مليون جنيه استرليني، مبلغ زي ده قيمته دلوقتي اكتر من 100 مليون جنيه استرليني. افراد العصابة كانوا اكتر من 15 واحد، اتقبض عليهم كلهم ما عدا 3 منهم قدروا يهربوا ويختفوا عن الانظار شوية، لكن الحكومة ما قفلتش التحقيق الا لما قبضوا عليهم كلهم. وكان مجموع السنين اللي اتحكم عليهم بيها 307 سنة سجن، بمعدل من 25 ل 30 سنة لكل واحد. ابرز افراد العصابة كان بروس رينولدز، وده اللي خطط للعملية بكل حذافيرها، واتقبض عليه بعد 5 سنين من السرقة. تاني واحد من افراد العصابة كان جوردن جودي، وده كان الايد المدبرة لاغلب خطوات العملية ومن اهم افراد العصابة، واتحكم عليه ب 30 سنة سجن. وكان معاهم روي جيمس اللي ساب بصماته في المزرعة اللي استخبوا فيها، واتحكم عليه ب 30 سنة سجن. واغرب شخص من افراد العصابة كان تشارلز فريدريك، والمسؤول عن توزيع المسروقات على افراد العصابة، وده اتقبض عليه بسهولة جدا واتحكم عليه ب 30 سنة سجن. بس المفاجأة انه قدر يهرب بعد 4 شهور بس، وبعد 4 سنين يتقبض عليه ويتسجن مرة تانية. عملية السرقة دي كانت وما زالت أكبر عملية سرقة في تاريخ القانون الإنجليزي، عملية تم التخطيط والتنفيذ ليها باحترافية. ولو حابب تعرف أكتر عنها وإزاي اتنفذت بالذكاء ده، اتفرج على مسلسل The Great Train Robbery اللي اتعرض سنة 2013 وبيحكي القصة كلها في حلقتين. وما تنساش تعمل منشن لصاحبك اللي هتتفرج معاه.